ذولا لرغبة أهل الشام في دفع الذرائع التي يتذرع بها المجتمع الدولي وعلى رأسه أمريكا وروسيا في قصفهم وتشريدهم لعامة المسلمين في الشام بحجة استهداف جبهة النصرة التابعة لتنظيم قاعدة الجهاد. فقد قررنا إلغاء العمل باسم جبهة النصرة وإعادة تشكيل جماعة جديدة ضمن جبهة عمل تحمل اسم جبهة فتح الشام، علما أن هذا التشكيل الجديد ليس له علاقة بأي جهة خارجية. يوم بفضل الله عز وجل تحرر سوريا من شمالها إلى جنوبها ومن شرقها إلى غربها. الحمد لله. هذا مدد من الله عز وجل. الحمد لله. رأينا بأم عيوننا كيف أن عذابات 13 عاما تتعافى من خلال هذا النصر العظيم. والعرب والمرمان تكبير.
احنا قوات مجلس دير الزور العسكري دخلنا اليوم الى مدينه دير الزور البلد في حي القصور، واطلقنا سراح المساجين، والان دير الزور تحت سيطره قوات سوريا الديمقراطيه، ونحن ابناء دير الزور وحررنا مدينتنا من النظام السوري وحكومه دمشق والميليشيات الايرانيه والتابعه لها.